مون بيبي عزيز وغالي. عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي. مرحبا بالناس الكل. دكتورنا المنير بداية أسبوع إن شاء الله تكون موافقة ليك وللناس اللي قاعدين يسمعوا فينا. مرحبا. صباح الخير، مرحبا بك نادية، مرحبا باللي يسمعوا فينا الكل على أحلى إذاعة على الأكسجين فام. مرحبا إن شاء الله بداية أسبوع موافقة للجميع. شكرا لك. دونك بالنسبة لموضوعنا لليوم التهابات الجيوب الأنفية الحاد عند الأطفال، الدكتور باش تذكرنا بالعوارض والعلامات وجايين باش نتحدثوا على العلاج والوقاية. صحيح، ما كنا حكينا في الأسبوع الفارط على الأسباب وكنا عرفنا بالجيوب الأنفية اللي هما موجودين خصوصا 4 جيوب، ولكن احنا حكينا بالذات على الجيوب اللي أكثر انتشار وأكثر شيوع عند الصغيرات اللي أقل من 3 و4 سنين، خصوصا هكا الجيوب الأنفية الغربالية الإتمويديت اللي هي تنجم تكون خطيرة بالمضاعفات نتاعها، والجيوب الأنفية الفكية اللي نشوفوها عند الصغيرات اللي أكبر سنا بعد 5-6 سنين وحتى عند المراهقين. بالنسبة للالتهاب الجيوب الأنفية الحاد الغربالي عند الصغيرات كما قلنا العوارض تجي بعد أيامات من هكا الصغير اللي كان عنده سيلان في الأنف من نفس الجهة تلقاه تولي عنده سخانة مش كبيرة برشا على الأول في 38 عنده يكح خصوصا كي يبدأ مستلقي ولا في الليل. تلقى عنده التهاب في الركن الداخلي للعين، تلقى عنده أوجاع كي نشدوها شوية حمرار شوية انتفاخ. هنا يلزمنا نشخصوا على بكري، وهنا نبداو نعالجوا بسرعة بعلاج فوري، نعطيوها مضادات حيوية عن طريق الفم بالخصوص هكا الاموكسيسيلين مع الاسيتيكلافيلينيك اللي نعبروا به الاوغمونتان بالخصوص نعطيوها 100 ملغ للكيلو اليوم الواحد 3 مرات في اليوم لمدة 10 أيام على الأقل، وخصوصا المراقبة لصيقة نعاودوا نشوفوا الصغير بعد نهارين أخرين. ونزيدوا شوية أدوات أو أدوية عرضية باش تنقص من هيك السخانة والآلام اللي تجي. هنا إذا كان دوينا على بكري الحالة تتحسن والحمد لله، ولكن أكثريتهم نفيقوا على مؤخر شوية وتتعكر الحالة إذا كان ما عالجناهاش على بكري، وتصير هيك المضاعفات خصوصا التعفن الجرثومي بصفة عامة هما البنيموكوك ولا السيربتوكوك ولا غيرهم كما الموركسيلا هذوما الجراثيم اللي تصيب الجيوب الأنفية الغربالية تنجم تتعدى للأماكن المجاورة وتصير لا سمح الله ارتفاع من جديد للحرارة اللي توصل حتى 39-40، تولي الوجيعة قوية برشا في الراس نتاع الصغير وعنده احمرار وانتفاخ للعين والأهداب نتاعو، يولي حتى توصل لا سمح الله صعوبة الرؤية. تنجم زادا التعفن الجرثومي يصيب الأذن الوسطى وتولي عندنا التهابات الأذن الوسطى ولا امتداد زادا للجمجمة ولا للمخ، وتنجم يصير فما التهاب للعصب البصري وإلا للنسيج المخي، تنجم توصل حتى حالات المناجيت التهاب الصحايا، وبالخصوص زادا التهاب نتاع الشرايين المخية اللي هي خطيرة، وزادا في بعض الحالات العظم نتاع الجمجمة يتنفخ ويصاب بالتعفن. ماذا بينا نعالجوه هنا حالة استعجالية يلزمنا ننقلوه للمستشفى على جناح السرعة، وهنا العلاج يكون عن طريق الوريد، نعطيوها مضادات حيوية عن طريق الوريد. لاموكسيسيلين اسيتيكلافيلينيك نعطيوها هنا جرعات أقوى 150 ملغ الكيلو في النهار، ونعاونوه بمضادات حيوية من نوع الجنتاميسين زادا كيف 5 ملغ للكيلو جرام في اليوم عن طريق زاد الوريد. إذا فما حساسية من الأموكسيسيلين نجمو نعطيوه سيفوتاكسيم ولا حتى سيفترياكسون هكاكا باش تتحسن الحالة. مع نزيدوه علاجات عرضية كما مزيلات الآلام الحاد ومزيلات السخانة اللي هو الباراسيتامول نعرفوه الناس كل. نزيدوه زاد أدوية ضد الاحتقان كما ستيرويدات، وبالطبع ما ننساوش العلاج نتاع الأسباب. إذا كان صغير عنده الحيمات هنا نقوموا بإزالتها
ولا شي جسم غريب زاد، ولا اعوجاج في هذاك الحاجز الفاصل بين في الانف. هذا بالنسبه لالتهابات الجيوب الانفيه الغرباليه اللي هي خطيره وتشاف عند الصغيرات بصفه عامه اون بازاج اللي اقل من 4 سنين. بالنسبه للصغيرات اللي فوق 4-5 سنين نلقاو عندهم الالتهاب نتاع الجيوب الانفيه الفكيه اللي هي اكثر انتشار عندهم، هي الحمد لله اقل خطوره. التشخيص بصفه عامه زاد كيف كلينيكي. في بعض الاحيان نجموا نقوموا بعض الفحوصات اخرين كما المشاهده بالمنظار الانفي ولا حتى نوصل للسكانات، وساعات تحليل وزراعه هكا الافرازات المخاطيه نتاع الجيوب الانفيه باش نتعرفوا على الجرثومه المسببه. كيف بالنسبه للاعراض هي هكا الصغير اللي عنده التهابات في الانف والحنجره اللي تفوق 10-12 يوم تلقاه يكح كحه معبيه، خصوصا في الليل عندما يتكى ولا يرقد. الافرازات مقايحه من احدث القب نتاع الانف نتاعو. ساعات عنده انسداد في الانف يعني خشمه مسدود وعنده سخانه والاوجاع تحت العين، وعنده برشا وجيعه راس. ساعات عنده وجيعه على الجسر نتاع الانف نتاعو. بعد التشخيص كما قلنا نعطيوه العلاج هنا نجمو نعطيوه ياخذ الدواء نتاعو في الدار، نعطيوه لاموكسيسيلين 100 ملغ للكيلو لليوم الواحد على 3 مرات لمدة 10 أيام. إذا عنده حساسية من الاموكسيسيلين نجمو نعطيوه سيفالوسبورين هذيك 3 جينيراسيون كيما سيفوبودوكسيم، والا حتى البكترين قبل ما تصير مضاعفات. الوقاية نأكد برشا على الوقاية. هذيك الصغيرات اللي دوب ما يستبردوا ماذا بينا نداويهم على بكري، هذيك الروم وكل شيء نعطيوها قيمته ونداويوها على بكري. نأكد على الصغيرات الأنبازاج هذوك اللي أقل من عامين، نأكد على رضاعة الأم، على التغذية الطبيعية. بعدين ماذا بينا ما ندخلوش في المحيط نتاع الصغير، ماذا بينا صغيرنا في بيته نحاولوا نبعدوا عليه هذيك العدوى خصوصا توا في فصل الشتاء اللي تكثر برشا الامراض الفيروسيه والبكتيريه وهذيك الكحه والعطاس. دونك صغيرنا نحميوه ومع التلقيح خصوصا التلقيح ضد الانفلونزا والتلقيح زاده ضد فما برشا تلقيحات جدد خصوصا ضد البنوموكوك. ماذا بينا نحاولوا نعمموه، نبعدوا على المحسسات، نبعدوا على التدخين في المحيط، وما ننساوش بالنسبه للعلاج. بعد العلاج نتابع هكا الصغير اللي يعمل سينيزيت او التهابات الجيوب الانفيه حتى يكون العلاج نتاعو صحيح وحتى يبرى ويشفى باش ما يتعدناش للامراض المزمنه، يعني تولي لا سمح الله كسينيزيت كرونيك اللي تتعاود كل ما وجدنا السبب اللي يخليها تتوجد. هذا اللي حبيت نقول اليوم على التهابات الجيوب الانفيه الحاد عند الصغيرات. ان شاء الله نتوقعها اكثر شيء، وان شاء الله صغيراتنا ديما لاباس. مون بيبي عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي.